السلام عليكم اخوان، معكم سفيان المرزوقي من قناه سفيان المرزوقي مساعد المهاجرين في اسبانيا. وجيت نشرح لكم الطريقه كيفاش تاخذوا كيفاش تدخلوا الريزرفاسيون ديال السفينه اللي غادي تنطلق نهار 22 في شهر 5 ان شاء الله من طنجه المتوسط لمدينه مالاغا. خليكم معي وغنشوفوا كل شيء بالتفصيل. ورجعت معكم الاخوان. بطبيعه الحال بزاف ديال الناس كتسنى هذا الفيديو هذا، كنعتذر الا تعطلت عليكم. غنحاول في عجاله نوريكم هي الطريقه كيفاش تدخلوا تحصلوا على الريسيرفا ديالكم ولا تقتنيو التذكره ديالكم. بطبيعه الحال بزاف ديال الناس كيعاينوا هادشي هذا. انا كنحاول ما امكن نكون في الوقيته ونجيب لكم الاخبار في الوقيته. غادي ندخلوا دابا نشوفوا بالتفصيل الطريقه كيفاش غادي نقراو الخبر بتأني، وغنشوفوا كل شيء وغنشرحوا كل شيء بالتفصيل. خليكم معي ندخلوا نشوفوا دابا. كما كتشوفوا في الشاشه الاخوان: Operativa especial Tanger-Med, Marruecos, Málaga, España. El próximo 22 de mayo a las 14 Valeria realizará una travesía especial entre Tanger-Med, Marruecos, Málaga, entre España, entre comillas España, dirigida al transporte de viajeros españoles y a residentes en España. متوجهة خاصة للناس اللي هما اسبان ومقيمين في اسبانيا. الناس اللي كيقول لك على حساب الناس ديال اوروبا، لا، هذه مخصصه الناس ديال اسبانيا especialmente, que viajen con vehículo con matrícula europea. Además, los pasajeros deberán poder acreditar su destino dentro de España. Consulta aquí las condiciones del viaje. هنا قالك تشوف الشروط ديال السفر. غادي نكليكيو هنا ونشوفوا las condiciones del viaje. El ferry designado para realizar este trayecto, el Bahama, un buque reciente reformado. هادشي هذا ما عندنا ما نديرو به. Servicio especial de ferry entre Tánger Med y Marruecos, entre Tánger Med, Marruecos y Málaga, España. الصاليده غادي تكون ديال 22 دي مايو، نهار 22 ماي 2020 مع الجوج. اورا ليميتي دي اكسبتاسيون دي سوليسيتود دي ريزيرفاس على 12 الديا ديال 8 دي مايو. الريزيرفاس غيبقاو حتى 18 ماي. حنايا حاليا دخلنا ل 15 ماي، عندكم من هنا حتى 18 ماي. سيرفيسيو اكسكلوسيفو بارا باساجيروس كون فييكولو كون ماتريكولا اوروبيه. هذا السيرفيس هذا موجه غير للناس اللي عندهم سياره بالترقيم الاوروبي. El pago deberá efectuarse únicamente mediante tarjeta de crédito. الطريقه الوحيده اللي يمكن لك تخلص بها هي tarjeta de crédito. Esta operativa se realiza dentro del establecimiento temporal de controles en fronteras que tendrá lugar desde el 15 de mayo hasta el 24 de mayo, según el BOE. Registro en el formulario no genera derecho alguna reserva. الريجسترو في الفورمولاريو ما كيعطيش ديريتشو لشي ريسيرفا معينه. غادي نرجعو نشوفو كيفاش نديرو تقيدو في الفورمولاريو بطبيعه الحال، وعاد نكملو الخبر ديالنا. كما كتشوفوا الفورمولاريو هو هذا. باش يمكن لك تدخل الفورمولاريو كيخصك دوز دير اكسبتار. اس نيسيساريو ماركار las tres casillas para poder acceder al formulario. ضروري خصك تعمر هاد الكاسياس. elegido y aceptado las condiciones expuestas para poder realizar el trayecto Tánger Med, Marruecos, Málaga, España. تكون قبلتي هاد الشروط. elegido y aceptado las condiciones generales de contratación y uso web. غتكونشي هادي. acepto la política de privacidad y protección de datos de carácter personal. هذه política ديال protection de datos كتكليك عليها حتى هي. وهنا في الحاله هذه فاش كيولي لك هذا الفورمولاريو في هذا الزرق هكا غالق، كيمكن لك تكليكي عليه بحال هكا وكندوزو نشوفو. هنايا ما غاديش نقدر نزيد نعمر هادشي لان ما يمكنليش ندير داتوس ديال حتى شي واحد. فهذه اول ايطاب. كدير هنا تيتولار ديال الريسيرفا، كتعمرو هنايا نومبري ديال تيتولار ديال الريسيرفا.
يعني هنايا الاسم ديال الشخص اللي هو غادي يدير هاد الريسيرفا هادي. ابيدوس ديال تيتولار ديال الريسيرفا، يعني النسب ديال الشخص اللي غيدير هاد الريسيرفا هادي. هنايا كوريو الكترونيكو، هنايا الرقم ديال الهاتف يعني ديالو، بريفيخو اسبانيا، تليفونو، لوغار دي ناسيمينتو. هنايا لوغار دي ناسيمينتو غادي دير مثلا بحال مثلا زايد في الرباط غدير الرباط، غدير الرباط مارويكوس مثلا، ولا فهمتي كيفاش يعني ما غاديش الاخر، ما غاديش دير مثلا غير مارويكوس، غدير مثلا الرباط مارويكوس في هاد الخانه هذه بالضبط. فيتشا دي ناسيمينتو ديا ميس انيو، ناسيوناليداد في حاله الا كنتي اسباني غدير اسبانيول، الا كنتي مغربي دير مارويكوس. 11 رقم ديال الباسبور ديالك، وهنايا فيتشا دي فاليديس ديال الباسابورت، يعني الفاليديس ديال الباسابورت ديالك كتدخل هنايا داكشي مهم. بوبلاسيون دوندي دي الوخاسيون مارويكوس، البلاصه اللي انت موجود فيها في المغرب. لوغار دي ديستينو فينال، البلاصه اللي غتتوجه ليها في اسبانيا بطبيعه الحال. اكوموداسيون، بوتاكا، كاماروتي، سيكسو اومبري ولا موخير، تيتولار دي لا تارخيطه بانكاريا. هنايا غدير الاسم ديال الشخص اللي عنده اللي غيدير الريسيرفا، يعني اللي عنده التارخيطه بانكاريا في سميتو، نوميرو ديال التارخيطه بانكاريا، ودوك ثلاثه الارقام اللي كيكونوا ديال سيغوريداد كيكونوا مورا التارخيطه. هنايا فيتشا دي كادوسيداد دي لا تارخيطه دي كريديتو او ديبيتو، ميس انيو. صافي، ومن بعد كدير سيغينتي. غنحاولوا نديرو سيغينتي ونشوفوا واش يعطينا. ما كنتش يعطينا، ما عمرناش داتوس، ولكن نشوفوا باش نتاكدوا. عطانا solicitud de reserva trayecto Tánger Málaga. داتوس ديال التيتولار ديال الريسيرفا، كتعاود دير داتوس. ولا عطانا من جديد؟ عطانا داكشي اللي درنا في الاول، يعني ما يمكنناش نزيدو. المهم انا حاولت نبسط لكم يعني الطريقه باش يمكن لكم تدخلوا وتطلبوا يعني هذا الريسيرفا هذه بهذه الطريقه هذه. اللي ما فهمش شي حاجه يخلي لي شي سؤال يعني في التعاليق، ونحاول ندير فيديو اللي ما يمكنليش نجاوب على التعاليق كامله الاخوان بطبيعه الحال. كنحاول ما امكن نكون يعني في الموعد ونعطيكم الاخبار يعني في وقتها، لا اقل ولا اكثر. نتمنوا الخير لكاع الناس بطبيعه الحال. ما غيمكنليش ندخل يعني ارقام وهميه ولا شي حاجه هنايا في هذه الشاشه هذه باش نزيد، انا جربتها وما عطاتنيش. خص يكونوا الداتوس يعني نتيقن منهم. المهم انا على الاقل حاولت نبسط لكم يعني الطريقه باش يمكن لكم تخضعوا لهاد العمليه ولا هاد السوليسيتود هذا، هاد الطلب هذا. طريقه ماسوينوس هي هذه. نتمنى تكون جاتكم في وقتها بطبيعه الحال، والله يسهل على الجميع. واللي ما حلفوش الحظ يجي في هذه السفينه هذه ان شاء الله بطبيعه الحال غادي يكونوا ان شاء الله من الاكيد غيكونوا سفينات اخرين. ويعني وردوا بالهم مع المواقع، يعني مع المسائل، يعني الاخبار مع القنوات. يعني ضروري شي حد غادي يجيب لكم الخبر المفرح ان شاء الله باش تقدروا ترجعوا. الناس اللي كيقولوا بانها تفتحت يعني الحدود، راه ماشي فتح الحدود هذا الاخوان، باش نوضح لكم الشرح. يعني هذا ماشي فتح الحدود، هذا مجرد يعني كما كنقولوا مجرد بياخي يعني اكسكلوسيفو، يعني اللي هو مديور يعني خصوصا لهاد الوقيته هذه باش الناس يعني يقدروا يجيو يتوصلوا بالديار ديالهم يعني بصفه عامه. هادشي اللي كاين لا اقل ولا اكثر. نتمنى هذا الخبر هذا يكون لقاكم وانتم بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال بطبيعه الحال. تحياتي لكاع المتابعين ديال قناه سفير المرزوقي، شكرا للتعليق ديالكم كنشوفهم، شكرا للدعم ديالكم، تحياتي لكم. اللي اول مره كيشوف القناه ما ينساش يشترك معنا في القناه، غادي تكون معلومات مهمه للمهاجرين بصفه عامه. شكرا لكم، تحياتي لكم، ونتشوفوا ان شاء الله في فيديو اخر ولا موضوع اخر، وتكونوا دائما في